حياكم الله. اليوم متواجدين بالموصل يم باشة ابو مهند. ما شاء الله، لحد الان ما وصلنا سرا احنا. هاي العالم كلها واقفة تدور باكر. كل واحد ماعونه ولازم سرا هنا. ابو مهند يمكن صار له ساعة بس يصب للعالم، حتى فطور ما فطر. هذا المنبار، العفو. ابو مهند يسوي باشا من الفطور للسحور، مستمر بدون توقف.